السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بوهيما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس المقدمه ولا الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله احنا مستمرين في الماركتينغ استراتيجيك. هذا الموديل اللي كيتقرر لي دوزيام اني تاع جي او برينسيبالمون. دونك في marketing stratégique, donc غادي نشوفوا le deuxième chapitre, à savoir donc l'analyse du marché. Mais قبل ما نبداو يعني هذا le chapitre, on va essayer de faire un petit rappel وآخر حاجة ختمنا بها le dernier chapitre, à savoir l'analyse de l'environnement. Donc إذا باقيين عاقلين معايا في le dernier chapitre ولا في الفيديو السابق كنا شفنا يعني soi-disant la démarche pour pouvoir analyser l'environnement. وهضرنا على واحد المجموعة ديال les outils qu'on peut déployer pour pouvoir analyser l'environnement. Par exemple, si vous vous rappelez bien, donc on a parlé de la chaîne de valeur, de porteurs. قلنا بأن هاد لا شين دو فالور est un outil اللي يمكننا نستعملوه باش نديرو diagnostic interne de l'entreprise. هضرنا على PESTEL plus 5 plus 1 force de porteur. قلنا بأن هاد les deux outils on peut les utiliser pour faire le diagnostic externe. وقلنا بأن يعني les résultats ديال ولا les conclusions de l'analyse de la chaîne de valeur de porteur يمكننا نستعملوها باش نعمروا هاد la matrice SWOT بالخصوص la première partie, donc les points de force ou les points de faiblesse. قلنا بأن les deux autres outils, à savoir PESTEL et les 5 plus 1 force de porteur, on peut les utiliser pour ressortir les opportunités et les menaces de l'environnement. Donc بهذه الطريقة غادي نكونوا ملأنا la matrice SWOT. طبعا la première partie de cette matrice va être utilisée pour ressortir ce qu'on a appelé donc la capacité stratégique. La deuxième partie ou le deuxième moitié de cette matrice on a bien va être utilisé pour ressortir les facteurs clés du succès اللي قلنا بأن هادوما هما les règles de jeu ديال le marché. وهادوما كاملين غادي يعني من بعد ما نديروا هاد لي زاناليز l'objectif principal خصنا نوصلوا لهاد l'avantage concurrentiel ولا l'avantage compétitif. طبعا اللي كيشوف معنا هذا الفيديو ولا اول مره كيشوف معنا هذا الفيديو هذا وما سبقلوش شاف الفيديوهات السابقه كننصحوا انه يرجع يشوف الفيديوهات السابقه باش يقدر يتبع معنا، لان هنا كنهضروا على سلسله ديال الدروس المقدمه وحاجه مرتبطه بحاجه واحده اخرى. دونك اليوم قلنا غادي نشوفوا l'analyse du marché. بالضبط l'analyse du marché فين كنا شفناها يعني دابا حاليا غادي نبداو نزيدو نتعمقوا في هاد في لي زاناليز. ملي شفنا لي 5 بلس 1 فورس دو بورتور هضرنا على لو مارشي، هاد لا نوسيون دو مارشي بلو بريسيزامون المارشي بوتونسييل. دونك ولكن حنا هضرنا وجاوبنا غير على السؤال هنا ملي كنا كنشوفوا لي 5 بلس 1 فورس دو بورتور كنا كنجاوبوا غير على السؤال pourquoi utiliser cet outil، علاش خصنا نستعملوا هاد لوتي. Mais on n'a pas expliqué comment peut-on utiliser cet outil. كيفاش يمكننا نستعملوا هاد l'outil. Donc هاد لي chapitre 2 chapitre 3 chapitre 4 اللي غادي نشوفوه في هاد لا سيري ديال لي فيديو ديال الماركتينغ استراتيجيك غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد لي كيسيون. comment peut-on utiliser ces outils بحال في l'analyse du marché فاحنا راه plus précisément ملي غنكونوا كنديروا هاد 5 plus 1 force de porteur مي غادي نوصلوا لا بارتي ديال المارشي. داك البارتي ديال المارشي يعني لي كليون pour analyser ou pour répondre à la question comment faire غادي نستعملوا هاد المسائل اللي غادي نشوفوها في لو deuxième chapitre. ملي غادي في troisième chapitre ملي غادي نشوفوا l'analyse de la concurrence فان quelque sorte حنا كنجاوبوا على comment faire. ملي راه comment faire لان كاينه اون بارتي في هاد 5 plus 1 force de porteur اللي هضرنا فيها على la concurrence. دابا يعني في troisième chapitre on va répondre à cette question comment faire et ainsi de suite. Donc غادي نحاولوا اننا نبريزونطي واحد l'ensemble ديال les outils
اللي من خلالهم غادي نزيدوا نعمقوا ولا نتعمقوا في لي زاناليز ديالنا. ولكن دائما ما تنساوش هاد لا ديمارش جلوبال، يعني خصكم تبقاو عاقلين عليها. واشاك فوا غادي نقراو شي حاجه فاحنا يا اما غندخلوها هنا ولا غادي ندخلوها هنا ولا غادي ندخلوها هنا، ولا تكون عندها علاقه بلي زافونتاج كونكورونسيال ولا بلا شين دو فالور، ولا يعني اشاك فوا كيس كون اي اون تران دو فير اون اي اون تران دونريشير سيت اناليز. كنحاولوا اننا نغنيو هاد الاناليز اللي كنديروه. دونك بلا ما نطول عليكم غادي ندوزو لي كيسيون اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليهم في هاد لا فيديو بعد ما شفنا هاد الرابيل. دونك لا بروميير كيسيون اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليها تكون كومون بوتون ابروشي لو مارشي، كيفاش يمكننا اناليزيو لو مارشي. ولا دوزيام كيسيون كي لوبجيكتيف دو لاناليز دو مارشي، الهدف من وراء هاد التحليل اللي غادي نديروه ديال لو مارشي. الوغ لو مارشي رابيدمون il peut être approché de deux façons. soit يعني غادي اناليزيو لو مارشي كوتي offre ou la côté demande. يعني غادي نشوفوا من الجهه ديالنا حنا en tant que entreprise ولا من الجهه ديال les clients. D'accord, donc deux grandes visions. وغالبا مي غادي نكونوا كنبريباريو داك 5 plus 1 force de porteur la partie ديال المارشي ولا ديال les clients de préférence ملي غنكونوا كان يعني pour enrichir داك l'outil خصنا ناناليزيو هاد لو مارشي من هاد les deux côtés, soit l'offre soit la demande. Donc, غادي نبداو اول حاجه بلوفر، لو مارشي ابروشي بار لوفر. وهنا غادي نديرو une classification des produits. Je vais vous présenter هاد la classification tout d'abord. ومن بعد غادي نحاول نجاوبكم علاش يعني علاش غادي نديرو هاد la classification وشنو الهدف من وراء هاد la classification. Premièrement, donc عندنا un produit. هاد البرودوي يعني في لا ديفينيسيون اللي في بروميير اني ملي كنتو كتقراو لونفيرونمون دو لونتربريز، يعني في لا ديفينيسيون دو لونتربريز هضرنا على هاد لا نوسيون ولا لي جون اللي ديجا قراو ليكونومي. دونك ان برودوي يقدر يكون يا اما بيان ولا سيرفيس. بيان سي تانجيبل ماتيريال، سيرفيس سي انتانجيبل سي ماتيريال. مي هنا الماركتين كوم ديمارش كاينين دي سبيسيفيسيتي اذا كنا في شركه اللي كتعرض للبيع ان بيان، وكاينين دي سبيسيفيسيتي اذا كانت الشركه كتعرض سيرفيس. دونك هنا عندنا الماركتين دو سيرفيس ولا الماركتين كما كان يعني كنعرفوا لا ديمارش. دونك كاينه دي سبيسيفيسيتي ا بروندر ان كونسيديراسيون ملي كنكونوا كان عندنا اوني اون فاس ديال لي سيرفيس، وكذلك بالنسبه لي بيان. الوغ التقسيم الثاني اذا مشينا في الطريق ديال لي بيان يمكننا نديروا لهم كلاسيفيكاسيون سوا دي بيان دو كونسوماسيون ولا دي بيان اندستريال. وطبعا هاد لا كلاسيفيكاسيون راه ماشي اون كلاسيفيكاسيون اكزوستيف، راه سوني كان اكزامبل. داكور، راه كاينين دوطخ كلاسيفيكاسيون ولا دوطخ كلاس اللي يمكننا نستعملوهم، مي هنا جوست سي اون illustration غير pour bien comprendre la chose. دونك عندنا يمكننا نقسموا لي بيان soit des biens de consommation ولا des biens industriels. Les services يمكننا نقسمهم soit des services اللي عندهم علاقه بالانجينيوري ولا بالكونساي ولا اوتر. دونك كيما يعني قلت لكم بان هاد لا كلاسيفيكاسيون ماشي اون كلاسيفيكاسيون ابسولو، سي اون كلاسيفيكاسيون غير pour vous donner une idée. D'accord. دونك هاد لي بيان اذا مشينا في الطريق ديال الكونسوماسيون عندنا يمكننا نقولوا دي بيان داليمونطاسيون ولا بيان ديورابل. واذا مشينا في الطريق ديال الاندستريال غادي نقولوا بيان لورد ولا بيان ليجي. ويمكننا يعني نزيدوا نتوسعوا في هاد لي كلاسيفيكاسيون بحال مثلا ديورابل يمكننا نهضروا على باغ اكزومبل دونك ليليكتروميناجي، التلفازات، الثلاجات ايتترا. يمكننا نهضروا على لي بيان ديكيبمون، الاتات والتجهيز ايتترا. دونك هاد لا كلاسيفيكاسيون هادي كامله يعني لوبجيكتيف ديغيير سيت كلاسيفيكاسيون هو ان ملي غادي نكونوا كنديروا لاناليز ديال المارشي مي ابروشي باغ لوفر، خصنا نجاوبوا على هذا السؤال. لو برودوي ديالنا حنا اللي كنبيعوه ولا هاد لو بيان اللي كنبيعوه في الشركه ولا هاد لو سيرفيس فين مكلاسي، باسكو يعني بيناتنا على حساب لا كلاسيفيكاسيون ديال البيان ولا ديال السيرفيس راه كاين ان ماركتين ولا ان بلان. غادي يكون عندنا ان بلان ماركتين سبيسيفيك
يعني هنايا هذا دايوغ يعني هاد لا ديمارش اللي كان بريزونتيوها في هاد الماركتينغ استراتيجيك اللي دايوغ لا فيناليتي ديالها هي ان pour chaque bien ولا pour chaque service ولا pour chaque typologie de bien ولا de service راه كاينين دي بارامتراج اللي يمكننا نخدموا عليهم ونشتغلوا عليهم pour réussir ou là pour atteindre les objectifs de l'entreprise ou là pour les objectifs pour atteindre les objectifs stratégiques de l'entreprise. Donc l'objectif derrière cette analyse هو اننا غادي نقولوا notre bien c'est un bien industriel مزيان يعني موجه للبي تو بي ماشي للبي تو سي يعني ملي كنقولوا البي تو بي ماشي البي تو سي يعني هنا بيزنس تو بيزنس لي زونتربريز هذا لو بيان ديالنا ماشي بيزنس تو كاستمر ماشي لي كونسوماتور فينو دونك اذا كان مثلا البيان ديالنا اندستريال غادي نقولوا واش سي ان بيان لورد ولا ان بيان ليجي ولا اوتر اذا كان مثلا ان بيان لورد يعني اون ماشين اللي هي كبيره à votre avis شحال من يعني هاد شحال ممكن نبيعوا في العام من هاد لا ماشين وشحال كاين كليون اللي ممكن انهم يشريو من عندنا هاد لا ماشين ودايوغ اذا كنا في هاد لو مارشي بحال هكايا ديال لي بيان اللي هما لورد ممكن يكونوا يعني لي كليون يعدون على رؤوس الاصابع دونك اوتوماتيكمون ملي كنقولوا لي بيان لي كليون يعدون على رؤوس الاصابع في هاد الحاله هذه يعني داك لا ديمارش ولا البروسيسوس دو بريز دو ديسيزيون غادي يكون طويل وغادي يكون مدروس وغادي يكونوا فيه واحد المجموعه ديال المعايير اللي خصنا ناخذوها في عين الاعتبار ما محتاجين لا اشهار ما محتاجين لا يعني كوميرسيال بلو سونس دو تيرم ديال كوميرسيال يعني هنا غادي نحتاجوا دي زانجينيور اللي كنسميو سوا تكنيكو كوميرسيال ولا ان انجينيور كوميرسيال يعني هنا كندخلوا في دوطخ spécification. وهذا l'objectif d'ailleurs derrière هاد يعني la classification هي اننا غادي تسمح لنا نعرفوا notre bien فين كاين بالضبط. هذا فيما يعني selon la classification ديال les produits. كذلك toujours le marché approché par l'offre واش هاد المارشي اللي احنا فيه خلاص اذا كان مونوبول ما نطرحش السؤال لان احنا بوحديتنا في هذا المارشي ملي كنقولوا مونوبول يعني كاينه شركه واحده هي اللي كتعرض داك المنتوج ولا اوليغوبول يعني دو ولا 3 زونتربريز هما اللي كاينين في المارشي بحال مثلا ليكزامبل ديال المارشي ديال التيليكومونيكاسيون في المغرب يمكن نقولوا سي لوليغوبول كاين جوج ثلاثه يعني معروفين اتصالات اورانج وانوي باغ كونطخ مثلا لو ان سي اف دونك لو اس اف كاين واحد في المغرب دونك مونوبول ولا كاينه كونكورونس يعني كاين بليزيور زونتربريز كي اوفر براتيكمون لا ميم شوز داكور دونك وهنا عاوتاني علاش هاد لاناليز هادي هنا كنهضروا على داك لي 5 فورس دو بورتور pouvoir de négociation client fournisseur d'accord donc هنا يعني هاد المساله كتبان وهاد le fait de poser cette question ça va nous permettre d'affiner l'analyse les 5 plus 1 force de porteur طبعا هنا في لا كونكورونس راه كاين خصنا نفرقوا بين لا كونكورونس ديريكت ولا كونكورونس انديريكت كونكورونس ديريكت بحال مثلا لي برودوي ديال غروند كونسوماسيون جو دي نيمبورط كوا لي ديترجون ولا الدقيق ولا داكور هادو ما كاملين سون دي سي دو لا كونكورونس ديريكت علاش لان كيلعبوا سور لي ميم بارامتراج في المارشي تقريبا الاثمنه الينيي يعني نفس الاثمنه نفس لي ميم زوفر la même segmentation le même ciblage donc هنا يعني كنهضروا على une concurrence directe ولا une concurrence indirecte بحال مثلا غادي نسافروا من كازا مراكش باغ اكزومبل يمكننا ناخذوا طياره يمكننا ناخذوا تران يمكننا ناخذوا تاكسي يمكننا ناخذوا كار يمكننا ناخذوا une voiture donc كاينه une concurrence اللي هي indirect ou qui m'a dit donc le fait de comprendre ceci ça va nous permettre d'affiner l'analyse des 5 plus 1 force de porteur. Deuxième chose donc le marché approché par la demande. On va proposer une autre classification, la classification des consommateurs. إذا اعتبرنا هذا المارشي كامل la population totale هذا المارشي كامل مقسم جوج عندنا دي كونسوماتور وعندنا دي نون كونسوماتور لي كونسوماتور كاين المارشي اكطويل دو لا كونكورونس المارشي اكطويل دو لونتربريز
يعني هاد لي كونسوماتور اللي كيستهلكوا هاد لو برودوي كاين الناس اللي كيستهلكوا البرودوي ولكن من عند لا كونكورونس كاين الناس اللي كيستهلكوا داك البرودوي من عندنا لي نون كونسوماتور غادي نفرقوا بين لي نون كونسوماتور ريلاتيف لي نون كونسوماتور ابسولو لي نون كونسوماتور ريلاتيف هما الناس اللي باغيين يستهلكوا داك لو برودوي ولكن سوا ما عارفينش بان داك البرودوي كاين ولا البوفوار داشا ديالهم ما كيسمح لهمش انهم يستهلكوه ولي نون كونسوماتور ابسولو هما ناس كاينين اللي ولكن ما غاديش يستهلكوا داك le produit pour des raisons soit religieuses par exemple ou de valeurs système de valeurs l'exemple هنا مثلا اللي ممكن نعطيوه ديال لي نون كونسوماتور ابسولو المسلمين مع اللحم ديال الحلوف باغ اكزومبل دونك هي كاينه في لي مارشي كتباع مي لي مسلمون ولا ما كيستهلكوهاش pour des raisons اللي هي religieuses donc automatiquement ils sont considérés comme étant des non consommateurs absolus alors le marché potentiel de l'entreprise هو المارشي actuel واللي نون كونسوماتور ريلاتيف اذا قدرنا نوصلوا عندهم واذا قدرنا ناخذوا شويه من المارشي ديال لا كونكورونس المارشي actuel de la profession دونك هو يعني كامل المارشي actuel de la concurrence زائد المارشي actuel de l'entreprise والمارشي تيوريك دو لا بروفيسيون هو يعني داخل فيه لي كونسوماتور زائد لي نون كونسوماتور ريلاتيف هنا هاد لا كلاسيفيكاسيون حاولوا تركزوا فيها مزيان ويعني وتثبتوا فيها مزيان لان ممكن اسئله في الامتحانات كيطرحوا حسب لي لو مارشي تيوريك دو لا بروفيسيون ولا حسب لي لو مارشي اكطويل دو لا بروفيسيون ولا حسب لو مارشي بوتونسييل دو لونتربريز يعني هنا خصنا نكونوا عارفين هاد لا كلاسيفيكاسيون هذه اللي حنا خديناها من هاد لو سيت onege.fr دونك هاد لا كلاسيفيكاسيون هذه خصكم ضروري يعني تعرفوها ولوبجيكتيف دايوغ دونك هنا راه on est en train de faire quoi on est en train d'affiner l'analyse ديال 5 forces de porteur les 5 plus 1 force de porteur ملي كنا كنهضروا على لي كليون ولا نوسيون ديال المارشي بوتونسييل كذلك عندنا لا كلاسيفيكاسيون دي انفلونسور الوغ ملي كنقولوا لا كلاسيفيكاسيون دي انفلونسور كنطلقوا واحد الفكره اللي هي بسيطه une information peut être positive. Alors, qu'est-ce qu'elle va faire? Elle va stimuler l'achat. Sinon, si elle est négative, ce qu'il va faire, elle va freiner l'achat. يعني واحد المعلومه اذا كانت ايجابيه فهي غادي تستيمولي l'achat غتدفع الناس انهم يشريو اذا كانت نيجاتيف غتوقفهم وما غاديش يشريو بحال مثلا غادي نسمعوا في الاخبار المنتوج فلان فلاني فيه مثلا حاله تسمم ولا شي حاجه بحال هكا دونك سي اون انفورماسيون نيجاتيف اوتوماتيكمون سا فا فريني لاشا باغ بور طبعا هنا المارشي خصنا نعرفوا بان في المارشي عندنا دي كونسوماتور هاد لي كونسوماتور يمكن نديروا لهم كلاسيفيكاسيون سوا اشتور بريسكريبتور ولا يوتيليزاتور يعني هذا المارشي ديالنا مكون المارشي ديال لونتربريز مكون من هاد الناس ليوتيليزاتور المستعمل البريسكريبتور هو الواحد اللي كينصح بداك المنتوج والاشتور اللي كيشري داك المنتوج ولكن هاد الناس هادو ما راهم انفلونسي كاينين دوطخ زاجون qui influencent sur la décision d'achat ou sur la décision de la consommation les leaders d'opinion par exemple الناس ديال حاليا ديال اليوتيوبر par exemple ملي كيجيو كيعرضوا كيحاولوا انهم يعني يعطيو افكار ديالهم ولا التجربه ديالهم كيبارطاجيو مع الناس التجربه ديالهم في الاستعمال ديال داك المنتوج ان لي ميديا اشهار التلفازات الانترنت الراديو ايتترا لي جورنو وعندنا لي زاسوسياسيون طبعا اذا كانوا دي زاسوسياسيون اللي عندهم دور كبير سيرتو لي زاسوسياسيون ديال حقوق المستهلك يعني كيحاولوا انهم يوجهوا الاستهلاك كيحاولوا انهم ينصحوا المستهلكين على الطريقه ديال الاستهلاك ايتترا دونك هادو ما كاملين سو سون دي انفلونسور مؤثرين داكور في لا ديسيزيون داشا Donc, ce que fait l'entreprise doit absolument identifier les influenceurs tout simplement pour leur influencer باش تاثر عليهم ولا تحاول انها تتماشى مع لي كونساي اللي كيعطيوهم ولا مع لي زيكزيجونس اللي كيفرضوهم بحال مثلا اذا كانوا لي اسوسياسيون ديال حقوق المستهلكين
كي يقول لك لا خصنا باش نستهلكوا هذا المنتوج ردوا البال خصكم تاخذوا هذه في عين الاعتبار وهذه في عين الاعتبار وهذه في عين الاعتبار. دونك لونتربريز خصها تعرف هذه المساله هذه وتحاول ان المنتوجات ديالها يكونوا كيحترموا دوك المعايير ولا لي زيكزيجونس ديال هذه زاسوسياسيون. عندنا كذلك كلاسيفيكاسيون سولون لي بيزوان وما غنلقاوش محسن من لا بيراميد دو ماسلو. هرم ماسلو اللي كيدير فيه لا كلاسيفيكاسيون ديال لي بيزوان. ماسلو كيقول بان لي بيزوان عندنا دي بيزوان اليمونتير اساسيه بحال لي بيزوان فيزيولوجيك خصنا ناكلو خصنا نشربو خصنا نعسو ايتترا. سو سون دي بيزوان لي هما فيزيولوجيك. اون فوا يعني فوق منهم عندنا لي بيزوان عندهم علاقه اون تيرم دو سيكوريتي. فوق منهم عندنا لي بيزوان دابارتونونس ولا الانتماء. فوق منهم ليستيم فوق منهم لاكومبليسمون. ودابري ماسلو يعني هنايا الانسان كيقول لك بانه الشيرش انه يساتيسفي هاد لي بيزوان مثلا فيزيولوجيك. اون فوا كيوصل لهم كيدوز النيفو اللي فوق منه بيزوان دو سيكوريتي. يعني واخا نكونوا في الحرب ولكن كلشي خصو ياكل كلشي خصو يشرب كلشي خصو ينعس. دونك مي اون فا شيرشي faire quoi on va chercher la sécurité. يعني خصنا نحاولوا نحلوا داك المشكل ونكونوا في امن وامان. مي غادي نكونوا في امن وامان غادي on va chercher à faire quoi on va chercher l'appartenance الانتماء. نحاولوا ننتميوا واحد الدوله واحد المجموعه واحد الحزب واحد الجمعيه واحد يعني هنا كنهضروا على البيزوان دابارتونونس ولا واحد المدرسه ولا واحد الحي ولا واحد الكلوب ايتترا. ملي غادي نلبيو هاد لو بيزوان هذا غادي ندوزو للنيفو سوبيريور بيزوان ديستيم. يعني هنا سورتو لا ريكونيسونس يعني اون فا شيرشي لا ريكونيسونس ديال لي زوتر في هاد الجروب اللي حنا فيه اون فا شيرشي لا ريكونيسونس دي زوتر. Et puis, une fois on va satisfaire ou là on satisfait ce besoin, on passera au niveau supérieur, l'accomplissement. يعني هنايا كنهضروا على لو ديباسمون دو سوا على بزاف الاشياء. لوبجيكتيف ديغيغ سيت اناليز هو اننا نعرفوا المنتوج ديالنا هاد لو برودوي ديالنا فين راه. واش ان برودوي عنده علاقه بلي بيزوان فيزيولوجيك الاكل والشرب ولا ان برودوي اللي ممكن ندخلوه في ليستيم ولا ان برودوي اللي عنده علاقه بلاكومبليسمون ولا لابارتونونس ولا ايتترا. هنا يعني هنا هذا لوبجيكتيف دايوغ اللي يمكن يعني نستعملو مي غادي نعرفوا هاد لو برودوي ديالنا il est destiné à satisfaire quel besoin. Alors, récapitulation. حاولنا أننا نجاوبوا من خلال هذا الفيديو على هاد جوج ديال الأسئلة. السؤال الأول اللي حاولنا أننا نجاوبوا عليه comment peut-on approcher le marché. قلنا بأن المارشي peut être approché soit يعني du côté de l'offre ولا du côté de la demande. وكل côté كاينين des analyses اللي يمكننا أننا نديروهم. Deuxième question اللي حاولنا نجاوبوا عليها quel est l'objectif de l'analyse du marché. alors l'objectif de l'analyse du marché احنا يعني كما شرحت لكم في الاول هو عندنا une démarche اللي كتبدا يعني اللي شفناها في الفيديو السابق واللي شفناها في البدايه ديال هاد لا فيديو. في داك لا ديمارش يعني لحد الان ولا قبل من هاد الفيديو هذا كنا كنجاوبوا غير على بوركوا فير. ولكن دابا خصنا ندخلو كومون فير. نجاوبوا على هذا السؤال كيفاش غادي نديرو. دونك هذا لوبجيكتيف دو لاناليز دو مارشي هو انه كيسمح لنا اننا نافينيو خلاص كومون ديراج داك لا 5 لوتي 5 بلس 1 فورس دو بورتور. يعني حنا جاوبنا على بوركوا فير. كومون فير يعني غادي نديرو اون كلاسيفيكاسيون ديال البرودوي ديالنا على حسب بزاف ديال الامور ناخذو في عين الاعتبار الكلاسيفيكاسيون ديال لو بيان او سيرفيس ايتترا لي انفلونسور على حسب لي بيزوان. دونك هنا on était en train de faire quoi on était en train de répondre à comment faire. هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. اذا كانت شي حاجه ما واضحاش يعني ممكن تخليوها لنا في لي كومونتير وغادي نجاوبكم عليها. اذا كانت عندكم شي ملاحظه اننا نزيدوا او لا فكره جديده يعني اللي ممكن نضيفوها لنا الفيديوهات القادمه دونك نتمنى نلقاها يعني ولا تخليوها في لي كومونتير. دونك من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم بالف خير ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف في هذا الفيديو.